السلام عليكم الاخوان. اليوم ان شاء الله بحول الله غادي ندوي على واحد القضية اغلبية الناس كيسولوني عليها، اللي هو الناس اللي تيشريو السيارات مستعملين. كيقول لي ما احسن واش نشريو سيارة مستعملة essence ولا مازوت. انا نعطيكم تجربتي، اعوذ بالله ما قلت، انا نعطيكم تجربتي بالنسبة للسيارات المستعملة l'ancienne. انا كنهضر على الدراوش l'ancienne من 2010 2012 كاع لتحت الدراوش، نهضر على داسيا، بيجو 206 بحال هكا، سيتروين، فيات اونو، باليو، داكشي كامل، داكشي اللي تحت لي سميتو اللي قديم بزاف. بالنسبة للاخوان، احسن حاجة تشريوها في هذا القديم وهو l'essence. الاخوان من الاحسن غادي تجيبتي، ما يجيش شي واحد يبدا تيقول لك لا اش كتعرف انت في هذا الشيء. علاش كتشوف اغلبية الناس كي سميتو كيشريو المازوت كيبقاو تيخسروا بزاف. شري هادي، شري هادي، جيب هادي. المازوت صعيب في القديم، المازوت باش تزين في الجديد، باش نكونوا متفقين، في الجديد ولا في شي حاجة تكون bonne occasion باقي جديدة، فهمتي، ما الله فيها مولاها ومحافظ عليها وما ضربهاش ال kilométrage بزاف، هذيك ماشي مشكل. اما بالنسبة للقديم والله الا كاين الصير بالله، خصوصا الناس اللي تيشريو الاونو مازوت ولا 205 مازوت، تياكلوا العصا، ولا R 19 مازوت كياكلوا العصا ديال بالجديد. علاش كيبداو تيخسروا؟ ها courroie، ها طاندور، ها سميتو، ها خصو فريجيدير، ها خصو هادي، خصو هادي، خصو هادي، تلقى الزيت تتكال، الساقمات خصهم يعاودوا. المهم الموتور تيكون حالته حاله. اما بالنسبة ل l'essence الاخوان تيكون خفيف زين، واخا l'ancien ما فيهش الخسارة بزاف، ما فيهش نهائيا تقريبا. كتجي كتركب كتل ال vidange ديالك، السلام عليكم. وهادي بالتجربة و مع التعامل تاع ال client ردت لها البال هاد القضيه. l'essence واخا يكون كاع l'ancien كيكون مزيان، كتجي كتبدل ليه ال vidange ديالتو، كتبدل ليه الكريوات الا كانوا مضروبين شي شويه، صافي كتركب. اصلا l'essence ما كيتستعملش بزاف، هذا هو l'avantage بينو وبين سميتو المازوت. اللي تيكون عنده l'essence تيكون محافظ عليه، طوموبيل essence كيكون تيحطها في الدار، تيقضي بها الاغراض ديالو، داكشي ما كتكونش فهمتي واكل الاعصاب بزاف. داكشي علاش كنفضل انا اللي بغى يشري شي حاجة مستعمله، شي طوموبيل مستعملة وكانت الامكانيات شوية ضعيفه، شي حاجة essence. عطا الله ما يدار ب l'essence، كاينه اطوس، كاينه سميتو الايجيس، كاينه بزاف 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 سميتو، كاينه اونو، كاينه 205 essence، كاينه بيجو 206 تاهي essence، تاهي مزيانه، خدامين بها الناس مزيان. المهم كلشي هاد السلعة راه هاد الطوموبيلات اللي قلت لكم الاخوان راه مخيرين مزيانين في الخدمه، وهذا الشيء بالتجربه. اما الا شديت المازوت راه ضروري خاصك تصير عليه، باش نكونوا متفقين على هاد الهضرة، ضروري غتبدا تصير عليه بزاف. يعني من الاحسن الا بغيتي تشري المازوت صبر تجمع واحد شويه، المهم فوق واحد 7 المليون 8 بحال هكا، وشري شي حاجة مازوت تكون مزيانه بحال داسيا اقتصاديه، داسيا في الانواع ديالها كاملة، فهمتي، داسيا لوغان، دوكير، ستيبوي، اي حاجة كانت شوية ثمن فيها زوين راه قتل الغرض. يعني تكون زعما تكون ما واكلاش الدق بزاف، الموتور ديالها يكون مزيان وما تكونش l'ancienne بزاف، ما تكونش نازله على 2015 لتحت، 2016 للفوق راه مزيانين. هادشي اللي كاين الاخوان في هذا الفيديو. كما قلت لكم احسن تستعملوا السيارات ال essence من المازوت. وهذه من جهة، عفوا الاخوان طاح لي التليفون، هذه من وجهه نظري، وهذا الشيء اللي كاين الاخوان. كان هذا هو الفيديو، والسلام عليكم.